لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله صادق رسول الله لا إله إلا الله غريب رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله إسماعيل رسول الله لا إله إلا الله إسحاق رسول الله لا إله إلا الله يعقوب رسول الله لا إله إلا الله يوسف رسول الله لا إله إلا الله أيوب رسول الله لا إله إلا الله لوط رسول الله لا إله إلا الله شعيب رسول الله لا إله إلا الله موسى رسول الله لا إله إلا الله يسوع رسول الله لا إله إلا الله ذو الكبر رسول الله لا إله إلا الله داود رسول الله لا إله إلا الله سليمان رسول لا إله إلا الله إلياس رسول الله لا إله إلا الله يونس رسول لا إله إلا الله زكريا رسول الله لا إله إلا الله يا أيها